والله رشا تشوهت، رشا انحرقت، رشا انشلت. شو هو أكثر سؤال بيستفزك من الصحافة؟ وينك؟ عم بلعب دعاء ويني؟ سؤالي عن القصص اللي قطعت فيها، هذا صار مزعج بالنسبة لي. صفحة وطويتها من عمري ورميتها. عرفتي؟ وليش البعض مفكر إنه رشا بعيدة عن التمثيل هالفترة؟ لأنه طلعت ناس الله يرضى عليهم، يعني بحبوكي كثير. والله رشا تشوهت، رشا انحرقت، رشا انشلت، كل هاي الطاقة اللي لحقتني الحلوة اللي كثير بشكرهم عليها واللي عملوا من رشا شي هلا. لا، رشا مش مبعدة، ورشا بخير، ورشا بصحتها وبكامل عافيتها الحمد لله، وعم بشتغل ويعني وحتى وقت اللي بدي اشتغل بدي اشتغل بمزاج وبكثير مزاج عالي. ما بعرف مين هنن بالضبط، ما بيهمني اعرف مين هنن، بس هيك دائما وقت اللي بتواجد بمكان رشوش بنعرف انك هيك صار معك او بنسمع هيك صار معك. طيب اطمنوا، يعني اذا كل هالقد مهم او حابين تواجدي خلينا نقول.